ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة. وحشتوني جدا جدا. عارفة ان بقالي كتير مش بنزل فيديوهات. بصوا بقى، انا جايبه لكم كده مقتطفات ولقطات من الشعب، المرجانية والاسماك من تحت اعماق البحر في دهب. بعد الفيديوهات اللي انا نزلتها وعجبتكم، حبيت بقى ان انا انزل لكم الفيديو ده ببعض كده الملخصات من تحت اعماق البحار. يا رب بقى الفيديو يعجبكم. وما تنسوش بقى لو اول مرة تشوفوني، ما تنسوش تعملوا اشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، وتدعموني بقى باللايك الجميل اللي زيكم. اسيبكم بقى تستمتعوا بالمناظر الجميلة دي.
تعال تعال. الكلام ده هو عمال يصور حاجه بريده لا امسكني هذا حمام بعد بداية حمام السباحة. انزل هنا بقى انا انت هتديها لنا منين الجبنة كده وتروح يابا ايه؟ تاخد بس هو الجوز مرات الجوز